عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات Arabic Voices، طريقك لتعلم العربية. اليوم سنتحدث عما قاله عبد الحق بشأن طبيعة الحياة في المغرب والملابس التي يرتديها الناس في حياتهم اليومية في المغرب. ونبدأ في السطر الأول، حيث يقول عبد الحق: تختلف أنماط الألبسة في المغرب حسب الفئات العمرية. ونود المراجعة هنا سريعا على ما كنا قد شرحناه من قبل. يمكننا أن نستخدم حسب أو طبقا للإشارة إلى أن أمرا ما يتغير بناء على أمر آخر. تختلف أنماط الألبسة في المغرب حسب الفئات العمرية أو طبقا للفئات العمرية، أي أن أنماط الألبسة تعتمد على الفئة العمرية ويختلف بناء أو تختلف بناء على الفئة العمرية، حسب أو طبقا لطريقتين مختلفتين للإشارة إلى نفس الشيء. ووددنا المراجعة هنا سريعا على هذه النقطة. في السطر الثاني يقول عبد الحق: ففي المدن الكبرى كمدينة الدار البيضاء، حيث يلاحظ انفتاح الشباب على الغرب وتأثرهم بلباسهم. ويستخدم عبد الحق هنا المصدر من الفعل تأثر، وهو تأثرهم. وعند استخدام الفعل يتأثر أو تأثر أو المصدر تأثرهم لابد من إلحاقه بحرف الباء. تقول أن أحدا ما قد تأثر بشيء ما، فتستخدم حرف الباء مع هذا الفعل. تقول مثلا: أنا قد تأثرت بخبراتي كثيرا، أو أن فلان قد تأثر بأفعال غيره، وهكذا. فتستخدم حرف الباء مع الفعل يتأثر أو الفعل تأثر أو المصدر تأثر. عظيم. حيث يقول عبد الحق في السطر الثالث: حيث جنس يطغى على ذوق العامة سواء الأغنياء أو الفقراء. ويستخدم عبد الحق هنا كلمة سواء للتسوية بين فئتين مختلفتين. يمكنك استخدام كلمة سواء مع كلمة أو للمساواة بين شخصين أو فئتين مختلفتين أو أمرين مختلفين. يمكنك أن تقول مثلا: إن هذا الأمر سيؤثر على كل الناس سواء الغني أو الفقير. إن معظم الناس سيتضررون من هذا الأمر سواء الكبير أو الصغير، وهكذا. فأنت تساوي بين فئتين أو تساوي بين أمرين، سواء أو. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 11، حيث يقول عبد الحق: وعموما فاللباس في المغرب مميز جدا. وكلمة عموما أي بصفة عامة. يمكنك أن تستخدم وعموما أو بصفة عامة أو كلمة وعامة كذلك للإشارة إلى أمر عام. تقول وعموما فإن هذا الأمر مفيد، وعامة فإن هذا الأمر مفيد، أو وبصفة عامة إن هذا الأمر مفيد. عموما، بصفة عامة، أو عامة، أي من هذه العبارات يكون بمعنى واحد. في السطر 17 يقول عبد الحق: فأقبل الشباب على ارتداء الألبسة التي تنتمي إلى الثقافة الغربية. ويستخدم عبد الحق هنا الفعل أقبل. وعند استخدام الفعل أقبل يمكنك أو لابد أن تستخدم حرف على معه. فتقول: أقبل فلان على أمر ما. أقبل على أمر ما، وهذا يعني الرغبة في شيء معين. فيمكنك أن تقول مثلا: أقبل الكثير من الناس على شراء الجهاز الجديد. فأقبل عليه أي رغبوا في أو أقبلوا عليه أي رغبوا في شرائه واشتروه بالفعل. يقبل على شيء يرغب في فعل أمر ما. أقبل على. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 20،
حيث يقول عبد الحق: لقد تغيرت طريقة ونمط اللباس لدى المغاربة. عفوا. ويقول عبد الحق هنا: لقد تغيرت. كنا قد شرحنا من قبل كيفية استخدام قد، وأنها عندما تدخل على الفعل الماضي فهذا يعني التحقيق، أي أن هذا يزيد تأكيدا للأمر. قد خرجت من بيتي أي أنني بالفعل قد خرجت. قد فعلت الأمر أي أنني بالفعل قد فعلته، وهذا للتأكيد. وهنا نرى أن عبد الحق لم يستخدم فقط كلمة قد، ولكنه قد سبق قد كذلك بحرف اللام فقال لقد. وعندما تستخدم لقد فهذا تأكيد فوق تأكيد، أي أنك جازم تقول لقد فعلته، وهذا يعني الجزم. أنا متأكد جدا أنني فعلته. لقد قمت بالأمر، وهذا يعني أنه لا شك في هذا الأمر. فهنا يجزم عبد الحق ويقول: لقد تغيرت طريقة ونمط اللباس لدى المغاربة، أي لا شك أن طريقة ونمط اللباس قد تغير في المغرب. في السطر 23 يقول عبد الحق: وكذلك النساء أصبحن يرتدين ثيابا أقل حشمة من السابق. ويستخدم عبارة من السابق هنا للإشارة إلى كل زمن قد مضى، فيمكنك أن تستخدم من السابق أو من ذي قبل. من السابق أو من ذي قبل عبارتين مختلفتين بمعنى واحد. يمكنك أن تقول: كذلك النساء أصبحن يرتدين ثيابا أقل حشمة من ذي قبل أو من السابق بمعنى واحد. يمكنك أن تقول: الوضع أصبح أفضل من السابق أو أفضل من ذي قبل، كلاهما بمعنى واحد. وبهذا نكون قد انتهينا من تعليقنا على هذا الجزء من الكتاب. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو. أشكركم شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.